Osman! Nereye gidersin Alaaddin? Alaaddin! Onlara burayı mezar edeceksiniz. Bizi cehenneme getirdin! Kurt yalnız değildir. Haydır Allah! Tuttuğunuz yerde. Asma ne gerek ha? Yıkıl karşımdan! Yıkıl! Ben onca yiğit gidip gitmesin diye geri çek. Ne bu Boyana? Boyana değil, Halime. Meydanı başka şeye benzemez Gonca. Eğer Alaaddin'in canı yanarsa ben çok can yakarım. Yürek olacaksınız. Hala bu yolu siz olmadan yürüyeceğim. السلام عليكم محبي المؤسس عثمان. تحدثت الانضمامات الجديدة لمسلسل المؤسس عثمان الممثل شاهين تيشيريك والذي سوف يؤدي دور كوجا ألب. المشاركة في عمل عريق وكبير مثل هذا هو حلم كل ممثل. الأهم من ذلك هو أن أكون قادرا على الإضافة إلى الفريق الذي ساهم في هذا النجاح، وأن أساهم في تقوية العمل. إذا تمكنت من ذلك فسأكون سعيدا وأشعر بنجاحي. الممثل أونور إيتشيليك والذي سوف يؤدي دور حسن ألب قال أن يبقى مسلسل على القمة لمدة 6 مواسم هو دليل على أنه يمتلك قصة قوية وفريق عمل ممتاز. أن أكون جزءا من هذا النجاح الكبير هو شعور رائع. أنا متحمس جدا وسعيد ومتحمس للغاية للدخول إلى هذا العالم.